السلام عليكم المتتبعين الكرام. دابا عاوتاني رجعت معكم باش نديرو الزبدة ديال الفول السوداني. هنا عندنا واحد 500 غرام ديال الكاوكاو، غتكون الحبة ديالها غليظة وتكون مقشره ما فيهاش القشور. غادي نديروها هنا في واحد الصينية ديال الفرن، صينية الفرن ان شاء الله. ندهنوها بشوية ديال الزيت، قطيره ديال الزيت، نلبسوها بديك الزويته، ندهنوها بديك الزويته. صافي نوزعوها على هاد الصينية، صافي ندخلوها على الفران شاعل من قبل، نخليوها تتحمر المدة ديال 20 دقيقة بحال هكاك. صافي ونخرجوها، من نخرجها ان شاء الله نرجع معكم. السلام عليكم. دابا غادي نبقاو مرة مرة نحركو داك الكاوكاو، مرة مرة نحركوه باش يتحمر لينا على جميع النواحي. صافي ونسدو عليه عاوتاني، صافي وندخلو عاوتاني. من بعد ما تحمر لينا هاد الكاوكاو غنخليوه يبرد شوية باش ندوزو نطحنوه. السلام عليكم، انا رجعت معكم اخوتي. انا غادي نطحن دابا هذيك الزبدة ديال الفول السوداني. انا ما عنديش شي طاحونه اللي spéciale، غنطحنها غير في هذه ان شاء الله. غادي نشوفها اول مرة نشوفها معكم كي غتجي. يلا بسم الله على بركة الله. مليح الشمنه. بركة الله. غنطحنو ونعاود نرجع معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم من بعد شوية ما طحن ليا شوية، غادي نزيد شوية ديال الزيت، ولكن الزيت ديال الجنجلان ماشي الزيت ديال الجنجلان غذائي. ان شاء الله غادي نزيدوه غير شوية، معلقه صغيرة ان شاء الله. ونعاود نرجع نطحنو. نطحنو ونعاود نرجع. من بعد ما طحناه ان شاء الله نشوفو كيفاش. الله هذا هو القوام ديالو. نفرغوه في هاد واللي بغى يزيد معاه شوية ديال العسل يزيد معاه. انا خوتي باش ما نكذبش عليكم، انا بغيت شوية حلو، زدت معاه شوية ديال السكر البني، شوية ماشي بزاف. وهذا هو القوام ديالو. خرج لي هاد القراعه ومازال عندي، انا غادي نطحنو نكملو كله ونوريه لكم ان شاء الله. ها انتم معايا. هانتوما مشاهدين الكرام، شوفوا شحال خرج لينا نص كيلو، شحال خرج لينا نص كيلو كيدير 600 ريال. احنا خرجنا به زليفه وخرجنا به هاد القريعه، ومازال الخير هنايا. 600 ريال، والقرعه كدير 600 ريال تقريبا، كبر من هادي شوي كدير 600 ريال. ها هو اقتصادي ومزيان وديال الدار، كنعرفوا اشنو فيه، كنعرفوا باش مخدوم. يلا بصحة والراحة، بصحة والراحة متتبعين الكرام. كنتمنى تجربوا هذه الوصفة وخليكم معايا نقدموهم مع mini baguette.